كتير أمور حلوة منعيشها كل يوم بحياتنا، ولا يوم إلا وبيقطع معنا أمور كتير حلوة. مرات مننتبه لها، ومرات كتير منتشتت بأفكارنا ومننسى قديش النهار اللي مرق كان فيه أمور حلوة. بهالوقت سوا رح نتأمل باليوم اللي مرق ونتذكر كتير أمور حلوة صارت فيه. ونصيحتي إلكن كل يوم اسمعوا هالتأمل لتعدوا عن جد قديش في أمور حلوة صارت معكن. قبل ما نبلش عندي طلب صغير لنقدر نوصل لأكبر عدد ممكن من الناس. بتمنى إذا حبيتوا هالتأمل تعملوا لايك وتشتركوا بقناتي لتضل توصلكن أفكار حلوة، وأكيد ما تنسوا تبعتوا هالتأمل لأصحابكن. المفضل تسمعوا هالتأمل انتوا قاعدين بمطرح رايق. خدوا نفس عميق من منخاركن، احبسوا النفس لثانيتين، ورجعوا طلعوا النفس على الهدا لبرا من تمكن. رح نرجع نعيدها مرة تانية. خدوا نفس عميق من منخاركن، احبسوا النفس، ورجعوا طلعوا النفس على الهدا من تمكن. وهلأ فكروا بوقتكن الصبح أول ما وعيتوا، وكونوا شكورين إنه طلع لكن يوم جديد تعيشوه وتكملوا الطريق لتحقيق أهدافكن. وقولوا معي: أنا شكور أو أنا شكورة إنه طلع لي يوم جديد بهالحياة. فكروا بكل كلمة حلوة سمعتوها اليوم من أهل، أصحاب، أو زملاء، أو يمكن ناس غربة بالصدفة التقيتوا فيهم. فكروا هلأ بكل كلمة حلوة قلتوها لحدا، إن كان من أهلكن، أصحابكن، زملائكن، أو حتى ناس غربة التقيتوا فيهم. كملوا خدوا أنفاس عميقة وتذكروا موقف كتير حلو صار معكن اليوم، أو شغلة حققتوها وخلتكن تقولوا لحالكن برافو. وهلأ رجعوا قولوا لحالكن برافو، بس الحقوا معي هالطريقة. قولوا اسمكن، ومن بعدها برافو، ومن بعدها الشغلة اللي عم بتهنوا حالكن عليها. رجعوا لفكركن هلأ غنية حلوة سمعتوها اليوم، أو جملة مؤثرة تركت أثر حلو فيكن. شو هي هالجملة؟ وشو هو الشعور الحلو اللي تركته عندكن اليوم؟ تذكروا شخص ابتسمتوا له، وتذكروا شخص ابتسم لكن. هلأ فكروا بثلاث أشخاص بتحبون. هالثلاث أشخاص ما بتحبوا يمرق يوم وما تحكوا معهم.
مين هن هالثلاث أشخاص؟ حكيتوهم اليوم؟ شفتوهم اليوم؟ بعتولن رسالة اليوم؟ وإذا هن هلأ حدكن، شو الكلمة الحلوة اللي بتقولولن إياها؟ وشو الكلمة الحلوة اللي هن رح بيقولوا لكم إياها؟ وهل يا ترى رح تبعتولن هالتأمل ليكونوا معكن عم يتذكروا كل شي صار حلو بنهارن؟ وهلأ رح قول كلمة وانتو خلوها تذكركن بشي حلو مرق معكن اليوم. شمس، صديق، عيلة، إنجاز، تقدير، صحة، جمعة، فرحة. وهلأ رح أسألكن قديش تذكرتوا قصص حلوة صارت معكن اليوم؟ وأنا أكيد في قصص أكتر ما حكينا عنها، وبقلكن اكتبوها هلأ على ورقة ورجعوا قروها من وقت للتاني، وشوفوا قديش نهاركن في قصص حلوة، وكونوا أكيد شكورين عليها. هالتأمل رح يزيد عندكن شعور السعادة، ويخليكن تركزوا على الأمور الحلوة، وتشوفوا إنه عن جد الحياة فيها كتير أمور حلوة. ومهم كتير تسمعوا هالتأمل دايما، لتكونوا دايما شايفين قديش في قصص حلوة عم تصير معنا بهالحياة ومش عم ننتبه لها. كان معكن شرب الرحمة، وإن شاء الله كل يوم بيحملكن أمور أحلى وأحلى.